صباح الخير أخي عبد الناصر، وصباح الخير للإخوة والأخوات الذين معنا في متابعة مشوار الصباح المنوع. وهذه أخبار الرياضة هذا الصباح. في أخبار الرياضة هذا الصباح: شطب 9 رياضيين من فريقين، ونقل مباراة واحدة من ملعب درنا إلى ملعب 28 من مارس. ومانشستر يونايتد وداعا كأس أوروبا. مساء يوم غد الجمعة وفي ربوع الجبل الأخضر، وهذه المرة الثانية التي تقام فيها مسابقة كأس الكؤوس. وجرت هذه المسابقة المتميزة لأول مرة قبل عامين، وفاز بها فريق النصر. نادي المروج اتخذ كافة الترتيبات والاستعدادات لإنجاح هذه التظاهرة الرياضية الجماهيرية. مساء اليوم الخميس ويوم غد الجمعة وبعد غد السبت تقام مباريات الأسبوع الثاني في مسابقة الجماهيرية العظمى لكرة القدم. وتتوزع مباريات الأسبوع الثاني وعددها 10 مباريات على 6 ملاعب. فعلى ملعب 11 منين بطرابلس ستقام 5 مباريات، منها مباراتان مساء اليوم وكذلك مباراتان يوم غد الجمعة، وتجري المباراة الخامسة مساء بعد غد السبت. وتقام يوم غد الجمعة 5 مباريات على 5 ملاعب مختلفة، وهي ملاعب درنا والبيضة والمرج وبنغازي ومصراتة. ولابد من الإشارة إلى أن المباريات 10 موزعة على المجموعتين الأولى والثانية. وفي تقسيم هذه المباريات نبدأ بمباريات المجموعة الأولى، وهي المجموعة التي تتقدم فيها بعد أسبوع البداية فرق المدينة والتحدي والصقور ب3 نقاط لكل فريق. وتتلاحق فرق الأهلي لطرابلس والأهلي لبنغازي والمحلة والترسانة بنقطة واحدة لكل فريق، فيما خرجت فرق الإفريقي والمجد والمروج بلا نقاط من أسبوع البداية. أول مباريات المجموعة الأولى في الأسبوع الثاني تدور مساء اليوم بملعب 11 منين بطرابلس، ويلتقي فيها فريق المدينة والترسانة. فريق المدينة جاء مردوده مختلفا في شوطي المباراة التي خاضها في أسبوع البداية، فبدا كأنه قد تمثل الشوط الأول ليصل إلى ما يريد في الشوط الثاني. أما فريق الترسانة في مباراة البداية فقد كان ميالا للدفاع، ولدرجة أن لاعبه السويح هداف الدوري لموسمين اختبى في موقعه فلم يظهر بهدف. ثاني مباريات المجموعة الأولى في الأسبوع الثاني تقام يوم غد الجمعة، ويلتقي فيها فريقا الإفريقي والمجد على ملعب مدينة درنا. فريق الإفريقي في مباراته الأولى وبرغم فقدان النتيجة فقد ظهر بمظهر يدعو للاطمئنان. فريق متماسك وأداء متصاعد يحتاج إلى لمسات أخيرة وقليلة حتى يكتمل بالفاعلية. وبينما حال الإفريقي حسنا برغم فقدان النقاط